Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we will be on lecture number 7 GIT infection. ما زلنا في الباراسيتيك infection وهي المحاضرة الأخيرة على parasites that infect the gastrointestinal tract, and we will be talking about schistosoma and schistosomiasis. مرض الشيستوسوما أو البلهارسيا بالعربي. Introduction. The schistosomes are a group of closely related flukes that inhabit the portal vascular system of a number of animals. إذا هاي المجموعة أو الديزيز بسببه الشيستوسوما واللي العيلة بنسميها برضه فلوكس. عادة بكونوا بالجي اي تي انفكشن بس عندهم tendency to migrate and flow through the portal vascular system. فبنتذكر في خاصية مهمة في هاي المجموعة من الباراسايتس أو الهيلمنتس إنهم بيصلوا البورتال vascular system. Bilharzia or bilharziosis is named after Theodor Bilharz, who first described the cause of urinary schistosomiasis in 1851. الاسم الثاني المشهور للشيستوسوما هو البلهارسيا، ويرجع إلى سبب مكتشف هذا المرض اللي هو ثيودور بلهارز، وبالتالي ما زال يسمى المرض بالبلهارسيا في كثير من التكست بوك. هون بعض الصور المشهورة، منهم واحد من أشهر المصابين بالتاريخ بالبلهارسيا وهو المغني المشهور عبد الحليم حافظ، اللي أخذ الديزيز بسبب أنه كان يلعب بالماء تبع التجمعات المائية في مصر اللي بسموها الترعات، وبالتالي أصيب بالبلهارسيا، يكتشف later on وللأسف دخل في complication وكانت هي سبب الوفاة له. فمن أشهر الناس اللي توفوا بالبلهارسيا هو عبد الحليم حافظ. شكل هاي الباراسايت أو الهيلمنتس، احنا أخذنا النيماتودز قلنا شكلهم راوند شيب، الميل والفيميل جندر سيبريتد وقلنا في تمييز بيناتهم. بعدين اخذنا السيستودز واللي قلنا سميناهم الشريطيه وقلنا اتس سيجمنتد وعندهم الميل والفيميل اورجان ان ذا سيم سيستم. هلا هاي المجموعه الثالثه الفلوكس او الشيستوسوما عندنا برضه ميل وفيميل راوند شيب، however عندنا في two separated sexes، بس الفيميل live inside the groove of a female. إذا بتلاحظوا على الصورة هون، هي الميل داخله في groove وبتيجي الفيميل بتضل attached and live inside this groove. إذا two separate sexes بس they are together attached through a groove inside the male gender. هاي شكل آخر برضو إذا بتلاحظوا الميل والفيميل inside بالجروف. هاي شكل الشيستوسوما بشكل عام. Species include Schistosoma mansoni and Schistosoma intercalatum, which causes intestinal schistosomiasis. 2. Schistosoma haematobium, which causes urinary schistosomiasis. Schistosoma Japonicum and Schistosoma maconji, which causes Asian intestinal schistosomiasis. إذا بتلاحظوا مقسمينهم لثلاث أقسام. القسم الأول وهو اللي حنركز عليه اليوم اللي هو الانتستينال schistosomiasis ومينلي caused by mansoni وشيستوسوما انتركاليتم، وهي هي اللي موجودة في الدول العربية. في عنا بعض الشيستوسوما سبيسيفيك أكثر لليورينري تراكت، شيستوسوما of the urinary tract، وأشهر سبيشيز هو شيستوسوما هيماتوبيوم. في other intestinal schistosomiasis however it's more endemic in Asian country، موجودة في المناطق الآسيوية، وبتلاحظوا من الاسم اسمها شيستوسوما جابانيكوم وشيستوسوما ماكونجي. هدول انتستينال بس برضه ما حنحكي عنهم بكثرة لأنهم موجودين بالمناطق الآسيوية جهة اليابان والمناطق القريبة منها. فهدول 3 major parts. Life cycle after mating of adult worms in the portal vein. إذا الميتنج ما بين الميل والفيميل بيتم في البورتال vein. They ascend to the mesenteric vessel against the flow of blood. بتبلش تسبح عكس تيار الدم حتى تصل للميزنتريك vessels. Schistosoma japonicum enter the superior mesenteric vein, eventually reaching the venous radicals of the small intestine and ascending colon, and end in the descending colon and rectum. إذا japonicum سبحت بالعكس بتروح للسوبيريور mesenteric vein ومن هناك بتروح للسمول intestine وبتضل ماشي لحتى تعمل reside أو تستقر في الديسندنج كولون والريكتم. Schistosoma mansoni and Schistosoma haematobium are directed to the inferior mesenteric vein.
العكس أو inferior mesenteric system, ultimately coming to rest in the venous plexus of the bladder and the pelvic organ. إذا جبانيكم بتروح عن طريق السوبيريور mesenteric vein وبتنتهي في الكولون والريكتم. مانسوني وهيماتوبيوم بتروح للانفيريور ميزنتريك سيستم وبتنتهي في البلادر والبلفيك اورجان. وصلوا للتيرمينال organs. On reaching to the submucosal venules, the worm initiate oviposition. بتبلش تنتج الاوفمز. Each per deposit 300 in schistosoma mansoni and schistosoma haematobium and 3000 in schistosoma japonicum eggs daily for the remainder of its 4 to 35 years of lifespan. إذا لما تصل للفينس بلكسس تبعت الاند اورجنز بتبلش بإنتاج البيوض. إنتاج البيوض بيعتمد على السبيشيز، بعضها بينتج 300 egg per day هاي مانسوني وهيماتوبيوم، بينما جبانكم أكثر حوالي 3000 egg per day. وهاي العملية تستمر طول حياة أو اللايف سايكل واللي قد تصل إلى 35 years. وصلت الإجز an ova lying immediately adjacent to the mucosal surface rupture into the lumen of the bowel in case of schistosoma mansoni and schistosoma japonicum, or in the bladder in case of schistosoma haematobium, and are passed to the outside in the excreta. إذا مجموعة الانتستينال شيستوسومياسيس بينتجوا كمية من البيوض هاي الاكس اللي قريبة من السرفيس، بتروح بتعمل ربتر بالليومن وبيطلعوا الاكس مع الستول. شيستوسوما هيماتوبيوم المختصة أكثر باليورينري تراكت بتكون في البلادر، الإكس تبعونها بيطلعوا عن طريق اليورين وبرضه بيطلعوا مع اليورين للإكسترنال انفايرمنت. الآن هاي الإكس اللي خرجت إما عن طريق الستول أو عن طريق اليورين بتروح للإكسترنال انفايرمنت حتى تكمل اللايف سايكل. شو بصير بعدين؟ When the eggs are deposited in fresh water، لاحظوا هاي الإكس لازم تصل للفريش ووتر، بمعنى آخر الستول contaminated with eggs أو اليورين contaminated with eggs وصل للفريش ووتر، وهذا دلاله على وجود باد سانيتيشن. The miracidia، لاحظوا اسمها The miracidia hatch quickly. On finding snail host appropriate for their species, they invade it and are transformed over 1 to 2 months into thousands of forked-tailed cercaria. إذا الإكس هاي بتعمل هاتشنج في المي، بتروح لسبيسيفيك سكند هوست السنيلز قواقع، وكل واحدة من الشيستوسوما إلها سنيل سبيسيفيك إلها لازم تدخل فيها وتعمل السكند بارت اوف ذا سايكل. الآن هاي اللي سميناها ميراسيديا تروح للسنيلز تعمل إلها انفيجن 1 to 2 months، بتتطور للمرحلة التي تليها واللي بنسميها سركاريا، وإلها فورك تيل يعني إلها ديل منقسم إلى جزئين سركاريا. هاي السركاريا when released from the snail, these infectious larvae swim vigorously for a few days. Cercaria coming in contact with human skin during this time will discard their tails and penetrate the skin. إذا قعدت بالسنيل شهر شهرين تحولت لسركاريا. السركاريا بتطلع بتضل تسبح بالمي وبتضل تستنى السكند هوست. بيجي السكند هوست وهو عبارة عن other human بده يكون دخل أو وصل للمي صار يلعب بالمي إلى آخره. تيجي السركاريا واللي هي الانفكتيف لارفا هي المسبب للمرض للإنسان واللي بينتقل للإنسان، تيجي بتحفر بالسكين penetrate through the skin وبتدخل السكند هوست. لاحظوا كيف اللايف سايكل. دخلت السكند host again. During 1 to 3 days in the skin, the resulting schistosomula enter the small veins and find their way through the right side of the heart to the lung. دخلت بالسكين بتضل تسبح يومين ثلاثة بالفينيولز لما تروح للرايت سايد واللنج. After a delay of several days, the parasite enter the systemic circulation and distributed to the gut. بعدين من خلال السيستميك سيركوليشن بترجع مرة ثانية للمكان الأصلي اللي هو الجت. These surviving passage through the pulmonary and intestinal capillary beds return to the portal vein. بيرجعوا للمكان الأصلي اللي هو البورتال vein where they mature to sexually active adult over 1 to 3 months. إذا دخلت السركاريا بالسكن فينيولز سحبت حالها راحت للرايت سايد اوف ذا هارت. لنج من اللنج بترجع عن طريق السيستميك سيركوليشن ومن ثم بتروح للجت، بترجع للبورتال فين
ومن ثم هدول اللارفا بتطوروا للأدلت بمدة حوالي 1 ل 3 شهور. الأدلت هاي مرة ثانية الميل والفيميل، الفيميل بتكون الجروف تبع الميل وبتبلش تعمل ميتنج وبتنتج لنا مجموعة من الإيجز وبتعيد السايكل من أول وجديد. وللتذكير عكس البورتال فين موجودة في مجموعة بتروح للسوبيريور ميزنتريك فين ومجموعة للانفيريور ميزنتريك فين. بتبلش هدول يعطوا كمية من الإيجز إما بتطلع عن طريق الستول في حالة شيستوسوما مانسوني أو جابونيكوم، أو عن طريق اليورين في حالة شيستوسوما هيماتوبيوم. تروح للانفايرمنت، الانفايرمنت بتروح للفريش ووتر تحديدا، ومن هناك بتتحول لشيء اسمه ميراسيديا وبتروح للسنيلز، بتقعد بالسنيلز 1 to 2 months، ومن ثم بتتطور الى الانفكتيف فورم اللي سميناه سركاريا. هذا الانفكتيف فورم بضل يستنى نيو هوست يصل للمي، نيو هيومن، وبتدخل عن طريق السكن، ومن ثم بترجع مرة ثانية للجت أو لليورينري تراكت تكمل السايكل. فهاي السايكل تبعت الشيستوسوما، وميزنا ما بين الانتستينال وما بين اليورينري شيستوسومياسيس في فرق باللايف سايكل. هاي اللايف سايكل اجين إذا بتلاحظوا معي باللايف سايكل نبدأ بالإكس. each has releasing miracidia بتروح بعد هيك it penetrates the snails. هي اشكال السنيلز، قلنا كل نوع من الشيستوسوما له السنيل الخاص فيه، القواقع باشكالها المختلفه اللي بنلاحظ انها بتعيش كثير بجانب المياه العذبه. تتطور ل secondary part ومن ثم بتروح للانفكتيف بارت اللي سميناه سركاريا. ولاحظوا شكله عنده هيد، هذا عشان يحفر بالسكن، وعنده فوركت تيلز، التيل كيف شكله. هذا هو اللي بيعمل penetration للسكن وبيكمل اللايف سايكل داخل السيركوليشن لحتى يرجع للادلت فورم. الادلت فورم مره ثانيه بيرجعوا بيعملوا ريليز للايجز وهكذا. فهاي السايكل. اذا حتى الهيومن يصاب بالشيستوسوما بده تتحقق 3 شروط. اولا الاكسكريتا اللي هم ستول او يورين لازم يصلوا للفريش ووتر، وهي اكثر شيء بنشوفها سوري مع الاطفال، انه الطفل مرات ما بيميز وممكن انه يعمل اكسكريشن لليورين والستول في الفريش ووتر، او عن طريق الباد سانيتيشن انه السيورج سيستم بيتم ضخه في المياه العذبه. فاذا لازم الاكس تصل للفريش ووتر، هي واحد. اثنين، الشرط الثاني لازم يكون السكند هوست اللي هو السنيلز، قلنا جزء من اللايف سايكل تبعت الشيستوسوما انها تكمل دوره حياتها بالسنيلز. فلازم السنيلز هاي، ومش اي سنيل، سبيسيفيك سنيل سبيشيز لازم تكون موجوده بالفريش ووتر. هاي الشرط الثاني. الشرط الثالث لازم يجي الهوست الجديد اللي هو الهيومن وينزل بالميه هاي، يتسبح فيها يلعب فيها الى اخره فتره كافيه تسمح للانفكتيف ستيج اللي هي السركاريا انها تعمل بنتريشن للسكن. اذا تحققت الثلاث شروط هاي اللايف سايكل بتكتمل وبضل الديزيز موجود. epidemiology، وين موجود هذا المرض؟ هل هو موجود عندنا ولا لا؟ خلينا نشوف. The widespread distribution and extensive morbidity of schistosomiasis make it the single most important helminthic infection in the world today with kill 1 million annual. إذا بنلاحظ إنه الكيلينج تبعه للأسف الشديد عالي، الديزيز سيفير كرونيك وما له كيور ايزلي، عاده ما بنلاقي للاسف لغايه الان ما له علاج كامل ان نقدر نقضي عليه، وبالتالي في 1 million people killed every year from schistosome. The continued presence of the parasite depend on the disposal of infected human excrement into the fresh water, the availability of appropriate snail host, and the exposure of the human to water infected with Cercaria. هدول اللي قلنا الثلاث شروط اللازمة لاكتمال اللايف سايكل وحتى ينتقل الانفكشن للهيومن. The most common way of getting schistosomiasis in developing country is by wading or swimming in lakes, ponds and other bodies of water which are infested with the snails. إذا أهم طريقة لانتقال المرض للإنسان هو السباحة أو اللعب في المياه العذبة، سواء كانت على شكل بحيرات أو تجمعات مائية أو أنهار إلى آخره، خاصة في المناطق اللي فيها سنيلز كثير. The disease is found in Africa, Caribbean East area, South America, East Asia and in the Middle East.
وبالميدل ايست موجود بكثرة مثلا في المناطق اللي فيها مياه زي مصر والسودان. مصر والسودان is endemic for schistosomiasis، وواضح السبب لأنه عندهم نهر النيل وما يرافقه من تجمعات مائية كبيرة تسمح باكتمال دورة الحياة. برضه بالعراق الشيستوسوما موجودة بسبب الأنهار اللي موجودة هناك أزول. عندنا بالأردن بحمد الله المرض مش موجود، والسبب بكل بساطة لأنه المياه العذبة عندنا بالأردن قليلة جدا، ما عندنا أنهار، ما عندنا تجمعات مياه، ما عندنا سنيلز كومبارتمنت تسمح باللايف سايكل. فإذا موجود بالميدل إيست خاصة في منطقة مصر والسودان ومنطقة العراق. Schistosoma mansoni is found in part of South America and Caribbean, Africa and the Middle East as well. Schistosoma haematobium برضه موجودة بأفريقيا والميدل إيست. جابونيكوم موجودة بالفار إيست، وقلنا مختصة في بعض الدول الآسيوية مش موجودة عندنا. ماكونجي وإنتركاليتوم are found focally in Southeast Asia and Central West Africa. إذا السبيشيز اللي موجودين عندنا أكثر شيء هم مانسوني وهيماتوبيوم، مانسوني وهيماتوبيوم في منطقتنا الميدل إيست. Pathogenesis. There are three major clinical pathological stages in schistosomiasis. بدنا ننتبه لللايف سايكل نفهمها مضبوط. بناء على اللايف سايكل الادلت والاكس بتعمل سيرتن باثولوجي في اماكن معينه، اذا فهمناها بصير سهل ان نعرف الكلينيكال برزنتيشن تبع الديزيز. هدول الثلاث اشياء المهمين هم: واحد، the first stage is initiated by the penetration and migration of schistosomia. اذا اول ستيج قلنا السركاريا لازم تحفر بالسكن وتدخل وبتقعد 1 to 3 days وهي تدور على الفينوس بلكسس حتى تصل للهارت واللنج وترجع للسيستميك سيركوليشن. هاي مكان ما دخلت بتعمل فيرست باثولوجي وكلينيكال مانفستيشن الانتري. السكند ستيج او الانترميديate stage begins when oviposition and is associated with a complex clinical manifestation. المرحلة الثانية لما يصل الباراسايتس او الهيلمنث للاند اورجنز، واللي هي قلنا الكولون والريكتم والبلادر، هذول الثلاث الاورجنز المهمين. هناك بصير عندنا انتاج لكمية ضخمة من الاكس. هاي الاكس تعتبر فورين غريبة على جسم الانسان، وبتبلش تعمل دمج للتشو باثولوجي. في مجموعة من الباثولوجي والكلينيكال مانفستيشن بسبب إنتاج البيوض بكمية كبيرة بهاي الأورجنز. المرحلة الثالثة وهي المرحلة المزمنة واللي بالعادة ما إلها علاج للأسف، وببلش المريض يدخل بكومبليكيشن is characterized by granuloma formation and scarring around retained eggs. لأن المنطقة اللي فيها الإكس هاي على المدى البعيد ببلش يصير جرانولوما. كلكم بتعرفوا الجرانولوما الماكروفيج والاذر هوست ميكانيزم بيحاولوا يعمل كيلينج بس بيكون unsuccessful، وبالتالي بيصير عندنا سكارينج وفيبروسيس في الاورجنز هاي على الكرونيك ستيج. هدول الثلاث مراحل المهمين: مكان الدخول فيرست ستيج، الانترميديت ستيج لما يبلش انتاج الاوفم والايجز، الثيرد ستيج او الكرونيك ستيج بسبب الكونتينوس production of large amount of eggs بتعمل لنا جرانولوما وسكارينج. immunity، هل في مناعة ولا لا؟ The major clinical pathological manifestation of schistosomia results from the host cell-mediated immune response to the presence of retained eggs. Present evidence suggests that both suppressor T lymphocyte activity and antibody blockade are involved. إذا السيل ميديت بتلعب دور، الانتيبودي بتلعب دور as well. The correlation in human between HLA type A1 and B5 and the development of hepatosplenomegaly suggests that the extent of immune regulation is influenced at least in part by the genetic background of the host. As evidenced by their prolonged survival, the adult worms are remarkably well tolerated by their host. In part, this tolerance may be attributed to the formation of IgG4 blocking antibody early in the course of infection. إذا الآن في دخول للباراسايت والاكس وانتاج كميه ضخمه من الاكس. الاميون سيستم كالعاده بيحاول يحارب ويقضي على الشيء الغريب اللي دخل ويمنع حدوث المرض. فبصير الحرب هاي خلينا نقول ما بين الاميون سيستم عن طريق التي سيل والبي سيل وما بين الباراسايت. الان بالبدايه بيكون اعداد الباراسايت قليله، الاوفي برودكشن وكميه الاكس قليله، فالاميون سيستم بيكون اكتفلي وبيكون الغلبه للاميون سيستم، وببلش كل ما تطلع اكس بيقضي عليها. فهو بحاول يقضي على الاكس لكن للاسف ما بيقضي على الادلت فورم بسهوله بسبب حجمها وبسبب قوتها.
كل ما يطلع اكس بيقضي عليها، فبالتالي بتكون الكلينيكال برزنتيشن مايل. شوي شوي احنا قلنا حوالي من 300 ل 3000 ايج بير داي كل بير، ببلش اعداد الايجز تصير كبيره كثير، والجسم بحاول الاميون سيستم، لكن بتبلش الغلبه للاعداد الكبيره تبع الايجز، وبصير عندنا كميه ضخمه من الايجز تضل بالتشو، بصير دمج، فالاميون سيستم بصير يقضي بشراسه على الايجز، ما عم بلحق، وللاسف بنفس الوقت عم بيعمل دمج للتشو، وبتبلش الغلبه تصير للايجز، وهون السيمتومز بتبلش تصير اوضح، الباثولوجي بصير اوضح، والمانفستيشن بصير اوضح. اذا في نوع من المناعه، الا انه هاي المناعه بشكل عام غير كافيه انها تقضي على الديزيز تماما، بتساعد على التوليرانس، تخفيف اعراض المرض بالمرحله الاولى، ولكن عندما يصبح اعداد البراسايت كبيره وتكون الايجز الموجوده بالتشو كثير اعدادها كبيره، ببلش المانفستيشن والباثولوجي يحدث للاسف الشديد. الكلينيكال مانفستيشن، المرحله الاولى دخول الباراسايت البنتريشن within 24 hours of penetrating the skin a large proportion of the schistosomia die، جزء كبير منهم بيموت، الاميون سيستم بيقضي عليه، او it cannot survive in this environment. In schistosoma mansoni and schistosoma haematobium infection, immediate and delayed hypersensitivity reaction to the parasite antigen result in intense pruritic papular skin rash that increase in severity with repeated exposure to سركاريا. إذا محل ما بتدخل في جزء كبير بيموت وفي جزء ممكن يعيش. كل ما كان العدد اللي دخل أكثر بيكون احتمال انه يصير الديزيز اكثر، وكل ما كان في ريبيتد اكسبوجر، يعني في واحد كل اسبوع طفل بروح يسبح بالمي، فاحتمال انه يصاب بصير اكثر. المكان ما بتدخل بصير عندنا هايبر سنسيتيفيتي رياكشن وسكين راش في السايت اوف انتري، مثلا من القدم، من الرجل اليمين الى اخره. محل ما دخلت السركاريا هاي وبلشت تسبح الشيستوسوميولا ببلش تعطينا سكين راش. As the viable schistosomia began the migration to the liver, the rash disappeared and the patient experienced fever, headache and abdominal pain for 1 to 2 weeks. and وصلت للسيركوليشن ولفت ورجعت للبورتال فين، هناك السكين مانفستيشن بتختفي، وببلش يصير عندنا سيستميك مانفستيشن اهمها الفيفر مع هيديك وبعض الابدومينال بين، بيستمر 1 to 2 weeks. خلصت المرحله الاولى. الان باراسايت وصل للمنطقه اللي بده اياها، الاند اورجنز، ريكتم، كولون، بلادر، وبتبلش المرحله الثانيه اللي هي الاوفيبوزيشن. 1 to 2 months after primary exposure, patient with severe schistosoma mansoni or schistosoma japonicum infections may experience the onset of an acute febrile illness that bears a striking resemblance to serum sickness. لما بصير انتاج كميه ضخمه من البيوض، الاميون سيستم بينتج كميه ضخمه من الانتي بوديز، الانتيجين انتي بودي كومبلكس ببلشوا يعملوا ما يسمى بالسيرم سيكنس، واللي اخذناه as an example of hypersensitivity reaction بالاميونولوجي. فبتعطي acute febrile illness، بترجع الفيفر بس بتكون acute وسيفير. The onset of oviposition lead to state of relative antigen excess, the formation of cellular immune complexes and the deposition of these in tissue of the host هي اللي بتعمل لنا السيرم sickness. In addition to fever and chills, patient experience cough, urticaria, arthralgia, lymphadenopathy, splenomegaly, abdominal pain and diarrhea. فيفر وتشيلز هاي من السيستميك مانفستيشن تبعت السيرم سيكنس ووجود الباراسايت والاميون سيستم لما يتفعل. الكف والارتكاريا بيصير بمرحله الباراسايت لما يروح لللنج اثناء مروره بالسيستميك سيركوليشن عشان يرجع للجت. الليمف ادينوباثي سبلينوميجالي بسبب الريتيكولو اندوثيال سيستم انفولفمنت. الابدومينال بين والدياريا هاي بتصير لانه الباراسايت جزء كبير منه بيكون في منطقه الريكتم والكولون، فبيعطي بعض الانتستينال سيمبتومز. الان المرحله الثالثه على المدى البعيد الكرونيك ستيج. approximately 1/2 of all deposited egg reach the lumen of the bowel or bladder and are shed from the body. قلنا جزء لا بأس فيه من الايجز هاي بتطلع مع الستول وبتطلع مع اليورين حتى تكمل اللايف سايكل. however those retained اللي بيضلوا بالتشو بالميكوزا والسبميكوزا, those retained will induce inflammation and scarring, initiating the final stage and the most morbid phase of schistosomia. الاجزاء اللي بتضل
ضل الاميون سيستم يحاول يقضي عليها، بصير انفلاميشن، شوي شوي فيبروسيس، جرانيولوما، وبتنتهي بسكاري. Soluble antigens are also excreted by the eggs, stimulate the formation of T lymphocyte mediated eosinophilic granuloma، والجرانيولوما بتبلش تتكون. Inflammation and fibrosis reaction to these eggs causes a chronic disease. The severity of tissue damage is directly related to the total number of retained eggs. كل ما كانت الايج اللي ضلت بالتشو اكثر، كل ما صار عندنا الانفلاميشن هذا الكرونيك والفيبروسيس صار اكثر. In schistosoma haematobium اللي قلنا بالبلادر اكثر انفكشن، the bladder mucosa become thickened, papillated and ulcerated. ببلش يصير عندنا thickening تدخن، papillated بصير يطلع منها بابيلاي، بصير ulceration. والقاعدة العامة قلنا وين ما في ulceration معناته في bleeding، فالمريض ببلش يشكي من hematuria and dysuria. يعني بقول لك أنا في عندي حرقة بالبول وفي عندي دم بيطلع مع البول. with repeated hemorrhage may lead to anemia. وإذا الهيموريج كان كتير ببلش يصير عنده anemia. هذا في حالة Schistosoma haematobium. The severe infection, even though the muscular layer of the bladder are involved، مش بس الميوكوزا والسبميوكوزا، ببلش عنا الثيكنينج والأوفيبرودكشن والإنفلاميشن يصل للمسكولار لاير. لما يصل للمسكولار لاير lose of bladder capacity and contractibility will lead to progressive obstruction that can lead to renal failure and uremia. Bladder carcinoma is frequently seen. احنا كلنا بنعرف الفانكشن تبع البلادر is a reservoir. المسلز تبعها مهيئة انها تعمل extension to expand وتاخذ كمية اليورين اللي موجودة. عند مرحلة معينة في عندنا اليورينري ريفلكس اللي بتعمل لك urge انك تروح لتولد. فهاي المرحلة المسلز بتساعد في الاكستنشن وكونتراكشن، اكستنشن وكونتراكشن. لما بصير انفلاميشن والثيكنينج بالماسكولار لاير بسبب شيستوسوما بتفقد هاي الفلكسبيليتي وهاي الكونتراكتيبيليتي، فبتصير ريجيد اورجان. فاول شيء عمليه الاكستنشن وانها تبعت المسلز بتقل. ثاني شيء بصير عندنا بروجريسيف اوبستراكشن، بتبلش الاوبستراكشن يصير، وهذا الاوبستراكشن بيؤدي الى انه اليورين will not be excreted، وهذا بيعمل لنا الرينال فيلر وانكريز بالكرياتينين واليوريا او ما يسمى باليوريميا. مش بس هيك، اذا استمر هذا الوضع كرونيك انفلاميشن مع جرانيولوما مع كل التحطيم اللي بصير بالتشوهات it might transform into bladder. في good evidence انها تعمل transformation لبلادر كارسينوما. فاحد اسباب الكانسر اوف بلادر هو الشيستوسوما للاسف على المدى البعيد. شوفوا اللي اذا شو صار بالبلادر، هيماتوبيوم، الميوكوزا والسب ميوكوزا تحطموا وعملت في لهم كرونيك ديزيز وانفلاميشن. اثنين وصلنا اكثر شوي وبلش عندنا ثيكنينج والسريشن، وهاي اللي عملت لي هيماتوريا وديسيوريا وممكن تصل لانيميا. ثلاثه وصلنا للمسلز تبعوا البلادر وبلش يصير عندنا رينال فيلر ويوريميا. اربعه على اللونج تيرم it might induce bladder carcinoma. هذا كله بالبلادر بالشيستوسوما هيماتوما. طيب بالمانسوني والجابانيكوم اللي بالباول the mucosa is congested thickened and ulcerated. نفس المبدأ، الانفلاميشن بيعمل thickening congestion و ulceration. Polyposis also have been reported. برضه بصير عندنا polyp formation. Patient experience abdominal pain, diarrhea with blood in stool. إذا المريض ببلش يشكي من الابdominal pain والdiarrhea وما دام في ulcer إذا في blood in stool. Egg deposition in the large intestinal veins may be carried by the portal flow back to the liver, where they lodge in the perisinusoidal capillaries, leading to development of periportal fibrosis and hepatic enlargement. Severity of liver involvement is linked to HLA type. هاي خاصية جديدة هون. ما بيضل الباراسايت بالانتستين فقط، بل بروح للبورتال فين وبيسبح شوي هناك عكس التيار، وبروح بيستوطن بالبيريساينوسايدال كابيلاريز وبيعمل بلوكيج، بسكر المنطقة هذيك، وهاي بتعمل الهيباتوميجالي. وفي لينك ما بينها وما بين HLA typing. certain types بالHLA بيكون الانفولمنت للليفر أكثر. الآن الباراسايت اللي راح للبورتال فين وراح حوالين الليفر وسكر عليه وعمل هيباتوميجالي، شو بيساوي كمان؟ immune complexes shunted to the systemic circulation may induce glomerulonephritis
Occasionally, eggs may be deposited in the central nervous system where they may cause epilepsy or paraplegia. احنا قلنا الانتيجين antibody excess بيعمل immune complex، بيعمل serum sickness، وبيعمل as well glomerulonephritis، واللي شرحناها سابقا انه الانتيجين antibody complex بيروحوا للبيسمنت ممبرين تبعون الكدنيز وبيعملوا لنا glomerulonephritis as well. فلاحظوا يعني من اكثر المشكله في اكثر من مكان. الآن هاي المرحلة الكرونيك للأسف الشديد، البورتال سيركوليشن والإنكريز بورتال بريشر بنسميها بورتال هايبرتنشن. بسبب التسكير اللي قاعد بصير هذا بيحاول البورتال سيستم to bypass this obstruction by increase the portal pressure، بيعمل لنا portal hypertension. هذا بيؤدي لمجموعة من الكومبليكيشن تشمل سبلينوميجالي، هيباتوميجالي، وبتعمل لنا الاسايتس، وهاي الصور بتوضح الاسايتس. الاسايتس اللي هو فلويد اكوميوليشن في منطقه البريتونيوم، هذا كله فلويد، هذا كله فلويد. وبجوز حيعملوا لكم سيرتن تيست او يدربوكم بالكلينيكال سكيلز على بعض التيست اللي بنستخدمها نتاكد انه لما يكون في عندنا انتفاخ بالبطن بالطريقه هاي انه هذا الانتفاخ سببه فلويد. واحده منها شيء بنسميه كابوت ميدوزا او enlargement vein around the umbilicus. لاحظوا الفينز كيف، لكن برضه لانه فلويد اذا تضرب بايدك على بطن المريض بتلاحظ زي الموجه. هاي الموجه لانه داخل بطن المريض كلياتها فلويدز. هاي هي الاسايتس، وحده من الكومبليكيشن تبعت البورتال فين هايبرتنشن. برضه كومبليكيشن ثاني مشهوره للبورتال فين هايبرتنشن، الانكريز بالبريشر هاد بروح بحاول ينقص البريشر بانه بدور على السمول فينيولز وبيعمل لها ربتشر. للاسف اضعف منطقه بالسيستم هي اللور اسوفاجس بالمنطقه هاي. فسمول فينيولز اللي باللور اسوفاجس بصير لها ربتشر، فالمريض بيجي بيشكي من بليدنج بالجاسترو انتستينال تراكت، تحديدا بالابر جاسترو انتستينال تراكت، تيجي على شكل هيماتميسز. هيماتميسز يعني المريض براجع دم، ففجأة المريض بيقول لك أنا دكتور صرت أراجع وكل مراجعة تبعتي دم. ليش؟ الفينيولز الصغيرة اللي بالثلث الأخير من الأسوفاجس تحطمت كلها بسبب البورتال هايبرتنشن، وهاي توب إمرجنسي، بيفقد المريض كمية ضخمة من البلد. التعامل معها مش سهل، بدنا نعطيه بلد وبنفس الوقت بدنا نحاول نوقف النزيف. مرات مثلا بيستخدموا كاوتري يحرقوا الفينز هاي حتى يوقف النزيف، او يعملوا لايجيشن للفينز الصغيره هاي او للفين اللي بغذيها حتى يوقفوا النزيف. فهاي احد الكومبليكيشن تبع الديزيز اللي ممكن تؤدي الى الوفاه. فاذا هاي الثلاث مراحل والديزيز. لاحظوا المرحله الاخيره اللي قلنا عاده ما لهاش علاج وكرونيك، وهي اللي بتؤدي الى وفاه المريض، والعلاج بهاي المرحله ما في كيور. ممكن نخفف الاعراض لكن ما بنقدر نعطي شيء يقضي على الباراسايت في كل مكان في جسم المريض. دايجنوستس سي بي سي، عندنا ايزينوفيليا واضح السبب، الاف تي عندنا السيرم جلوبولين والبي هاي، والاي ال تي والبي هاي، وهذا بسبب الدمج السلايد دمج اللي بيصير للليفر والهيباتوميجالي. Definitive diagnosis require the recovery of the characteristic egg in urine, stool or biopsy. كالعادة المين diagnosis بيعتمد على وجود الايجز بالسامبلز تبعون المريض باليورين او الستول، او مرات احنا بالاندوسكوبي ممكن ناخذ بايوبسي ونبعثها لللاب as well. The eggs of Schistosoma mansoni are oval, possess a sharp lateral spine and measure 60 to 140 micrometer. هاي mansoni lateral sharp spine. Those of haematobium they differ primarily in the terminal location of their spine. Haematobium عندهم terminal spine. The eggs of Japonicum in contrast are more nearly circular, measuring 70 to 90 micrometer. A minute lateral spine can be visualized only with care. إذا بشكلهم في فرق بيناتهم. هلا حورجيكم صورة سهل التمييز بينهم على المورفولوجي ما بين ال different types of eggs according to species. In Schistosoma haematobium infection, eggs are most numerous in urine sample obtained at midday. Eggs of Schistosoma mansoni and Japonicum are passed in the stool. أكيد Japonicum ومنسوني بدنا نطلب من المريض ستول، والمريض كلينيكال برزنتيشن جاي اكثر مع الجي اي مانفستيشن، بينما هيماتوبيوم المريض جاي بيورينري مانفستيشن زي ما قلنا مثلا هيماتشوريا وديسيوريا، حنطلب منه يورين سامبل.
سيستوسكوبي، السيستوسكوبي انه هو اندوسكوب، بنروح للبلادر وبنشوف البلادر انسايد with biopsy. Cystoscopy with biopsy of the bladder mucosa may be required for the diagnosis of mild infection. بنشوف الهايبريميا، الكونجشن، الالسريشن في البلادر خاصة في المراحل الأولى من الديزيز. Result of rectal biopsy as well may be positive when those of repeated stool examination are negative, because dead eggs may persist in tissue for a long time after the death of adult worms. Active infection is confirmed only if the eggs are shown to be viable. Conventional serological test detecting circulating antibody with sensitivity exceeding 90% cannot distinguish active from inactive infection. إذا دلالة على وجود active infection، احنا قلنا في احتمالات، احتمال مناعة المريض تكون أقوى وتقضي على البراسايت وينتهي، ففعلا دخل الباراسايت وعمل اوفيبوزيشن الى اخره لكن قضى عليه. وفي احتمال تضل الحرب هاي دائره لفتره طويله والكومبليكيشن تتاخر، في احتمال بسرعه الباراسايت يصير في انفولفمنت للتشو وتدخل في مرحله الكرونيك اسرع. الان الاكتيف ديزيز معناته الباراسايت is able to reproduce وبروديوس اكس، يعني طول ما في ميتنج والاكس عم تطلع معناته الانفكشن از اكتيف. بالمرحله اللي بتوقف انتاج البيوض وما في ميتنج وما في نيو جنريشن اوف باراسايت معناته انتهت حياه المريض سواء باي اميون سيستم او باي تريتمنت. وبالتالي اذا احنا اخذنا عين من المريض ولقينا عنده انتي بودي، هاي الانتي بودي تعني انه الباراسايت موجود. هل هو عايش وبيعمل ريبرودكشن وبيعمل انتاج للاوفيبوزيشن؟ ذاتس انذر كويستشن. هاي اشكال الايجز وكيف نميز بينهم. لاحظوا شيستوسوما مانسوني lateral spine، شيستوسوما هيماتوبيوم terminal spine، شيستوسوما جابانيكوم ما في spine بس في عنا راوند minute spine صغير، مش زي السباينز اللي هون حاده وكبيره، يا دوب صغيره بنشوفها هيها هون. هدول كيف نميزهم under the microscope، وهذا اللي بيعطينا الدياجنوسيس بالاضافه للبيوبسي والاندوسكوبي. treatment. No specific therapy is available for treatment of schistosomal dermatitis. Antihistamine and corticosteroid might be helpful to eliminate severe manifestation. في المرحلة الأولى الديرماتيتس ما في specific treatment، اللهم بنعطي المريض antihistamine وكورتيكوستيرويدز إذا كان عنده severe itching وسكين راش إلى آخره. بعض الانتي هيليمنتيك اللي effective تشمل البرازيكوانتين which is active against all the 3 species of schistosoma and is the agent of choice. لكن زي ما اتفقنا بالمرحله الاولى drugs enough انه يقضي على الباراسايت ويقضي على الاكس، لكن الاكس اللي دخلت بالتشو وفاتت جوا وصار لها ريتينمنت بالتشو للاسف ممكن نقضي عليها، ممكن نموتها، لكن حتضل بالتشو ما حتروح مكان، وهاي هي اللي بتعمل الكرونيك ستيج. فخلوا ببالكم اذا دخلنا في المرحله الثالثه الريتيند اكس وبلشت تتعشش بالتشو وتضل هناك، حتى لو اعطينا المريض بريزاكوانتيل it is effective، هيقضي على الباراسايت، يقضي على الادلت هيلمنتس، ممكن يمنع انتاج نيو اكس، لكن الاكس اللي عملت جرانيولوما والعملت فبروسيس داخل التشو هذا از نوت ريفرسبل، ما بنقدر نراجعه. البريفنشن واضح بمعرفتنا باللايف سايكل وكيف انتقالها، ممكن نعمل بريفنشن ونوقف الديزيز بالطرق التالية. has been proved both difficult and expensive to control this disease. عملية إن نعمل له كنترول ونقول والله بدنا نطهر كل المياه العذبة في الدول اللي عندها أنهار ومجمعات مائية كثيرة، أو نمنع الأطفال إنهم يصلوا المي إلى آخره، هاي أثبتت إنها مش سهل. Programs aimed at interrupting the transmission of parasite by provision of pure water supply and sanitary disposal of feces are often beyond the economic reach of nation seriously affected. أغلب الدول اللي فيها الديزيز للأسف هي دول فقيرة developing country ما عندها الإمكانيات إنها تقدر تعمل proper prevention program بحيث إنها تمنع وصول الفيسز أو اليورين للمجمعات المائية وتطهر المجمعات المائية إلى آخره. Similarly, measures to deny snails access to newly irrigated lands are expensive. برضو إن نقضي على كل snails اللي بالمياه العذبة ونمنع وصولها إلها is quite expensive.
chemical malocides have been shown effective in limited trials. بعضها فعال لكن ب limited trials. Mass therapy of infected human population has until recently been severely limited by the toxicity of effective agent. إن نيجي للمناطق اللي منتشر فيها الديزيز ونعطي كل الناس لحد الآن مش مقبولة، والسبب هو التوكسيسيتي تبع الدراج. يعني لازم يكون في confirmation إنه positive الديزيز حتى نقدر نعطي الدواء. Currently there is intense interest in developing a vaccine suitable for human. في محاولات إن نحاول نطور فاكسين، للأسف until now it's unsuccessful. It worth it لأنه الديزيز صعب ومنتشر وما له كيور، لكن للأسف جهاز المناعة بالرغم من إنه already بيتعرف على الباراسايت وبيحاول يعمل كيلينج، إلا إنه هذا الكيلينج not effective. فإن نعرف جهاز المناعة عليه up to now ما قدرنا نصل لمرحلة إنه جهاز المناعة نضمن دائما إنه يكون more successfully in eradicating the disease and cure it. بهيك بنكون خلصنا موضوع الشيستوسوما. أغلب الحالات اللي بتجينا عادة تجينا from overseas من مناطق قريبة، زي بعض إخواننا اللي بيجوا من مصر ممكن تلاقي عندهم الديزيز، ممكن يجيك بأي مرحلة سواء بالأكيوت أو بالكرونيك ستيج بتصير، لكن بحمد الله كحالات عندنا بالأردن نادرة جدا، مش متوفرة، وقلنا السبب ليش. بس إنه لما بيجي ترافل هيستوري لمناطق موبوءة حوالينا بدنا نضل نخلي الديزيز ببالنا. تذكروا انه الديزيز اسف ما له كيور، وتذكروا الخاصيه المميزه لهذا الديزيز وشو بيعمل بالبورتال فين والبورتال هايبرتنشن، هيباتوسبلينوميجالي، السايتس، واسوفاجيال فاريكوس فينز اللي هي رابتشر للفينز الصغيره اللي بتصير في اللور بارت اوف اسوفاجس واللي قد تكون سبب الوفاه. بشكركم. بضل معنا المحاضره القادمه حتكون رقم 8 فايرال دياريا، وحتعطيها الدكتورة جمانة العبادي. الدكتورة جمانة التحقت بالقسم حديثا، هي طبيبة ومعها اختصاص عالي وماجستير من الجامعة الأردنية ومعها البورد الأردني في المناعة والأحياء الدقيقة. فحتعطيكم محاضرة واحدة بالجي آي هي الفايرال دياري، وهي محاضرة سهلة وبسيطة بإذن الله رب العالمين. فمحاضرة بكرة حتكون مع الدكتورة جمانة العبادي بالفايرال دياريا، بنزل لكم إياها بكرة. Thank you so much ونلتقي بإذن الله. السلام عليكم.